بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. دوكا انا حليت نيت بينز، غنجي نكري ان نوفو بروجي جافا ويز انت جافا ابليكاسيون نيكست، ونسمي البروغرام ديالي جيستيون ايتيديون. هاد كرييت مين كلاس نديكوشيها، مبغيتش انا لا كلاس مين، انا غنكري جي فريم ديالي، دونك ندير فينيش. هو كريي لينا. دونك غنجي هنايا نيو، ندير جافا باكيج نسميه دوسي مثلا فينيش. هو كريي دوسي، ووسط هاد الباكيج دوسي غندير نيو جي فريم فورم، غنسميها فونيتر. هادي غتمثل لا فونيتر غرافيك لا تخرج لينا شا. وغنحتاج اون كلاس اللي غتمثل ليا شاك ايتيديون. كل ايتيديون غنكريي ان اوبجي من هاد لا كلاس ايتيديون. في من نزيد ان ايتيديون خصني تكريي ليا ان اوبجي من هاد لا كلاس ايتيديون. وبها باش غنبدا نحيد لي كومونتير. واش غنحتاج بالنسبه لكل ايتيديون؟ غنحتاج لو نون و لو برينون و لاج و نيميرو دانسكريبسيون. فلو نون و برينون غيكونوا سترينغ، فغندير برايفت سترينغ نون فيرغول برينون، وندير برايفت انت اج، وندير برايفت ستاتيك int inscription. وعلاش انا درت لو مو كلي ستاتيك؟ لان هاد لو نيميرو دانسكريبسيون بغيت يكون اوتو انكريمون. قلنا شي في الفيديو السابق بان يكون الاول واحد جوج ثلاثه، انا دايره فايتين شرحناها في واحد الفيديو خاص بها. قلبوا في لاشين ديالي على في السلسله ديال الجافا على الشرح ديال ستاتيك، ولا دابا نديرو في الديسكريبسيون ان شاء الله، راه كنوضح في هذه المساله هذه بنفس هذا الشرح هذا، بنفس هذا المثال هذا ديال الانسكريبسيون. ودابا غنكري لي جيتر لي سيتر ديال هاد لي 4 فاريابل. فنجي هنا انسيرت كود جيتر اند سيتر ونسيليكسيونيهم كاملين جينيريت. غير هو السيتر ديال الانسكريبسيون ما عندي ما ندير فيه، لان دا قلنا غيبقى يدوز اوتوماتيكمون. فهاد السيت انسكريبسيون هنا ما عندي ما ندير فيها، فغنحيدها. اش غنحتاج؟ غنحتاج كونستركتور باش بغيت نكري ان ايتيديون. الوغ فين ما نبغي نكري ان ايتيديون خصني ندخل ليه هاد لي 3 فالور، وهذا غيدوز اوتوماتيكمون. اذا غنجي هنا كونترول اسباس ايتيديون، ها هو هاد الكونستركتور بارامتري هو اللي بغيت. اذا غندخل ليه لو نون و لو برينون و لاج، فغيشد لي فالور اللي دخلت ليه هما هادو وغيخزنهم في هاد لي فاريابل هادو نون برينون اج باش بغيت ناكسيدي لهم من بعد. والانسكريبسيون يتزاد اوتوماتيكمون، فقلنا انسكريبسيون بلس بلس، وهكذا نكونوا سالينا لا كلاس ايتيديون. دابا غنجي لا كلاس فونيتر وغنكري لا فونيتر غرافيك ديالي. ندير كوم سا، وغنجي لا باليت وغنهز ان بانيل هكا نحطو هنا ونوسعو يشد ليا لا فونيتر ديالي كامله. غندير لا كولور ديالو زرقاء، نجي باك جراوند هنا ونختار الزرق مثلا. اوكي ها هي، ونختار 3 زوطخ بانيل. بانيل الاول هنا، بانيل الوسط، وبانيل على اليمين. فنجي لاباليت عاوتاني نهز ان بانيل غنحطو هنا. هذا هو اللي غنحط فيه لي زون دو تكست ديالي. انا بغيت نبدل ليه تا هو لا كولور ديالو، ولا نهز لي 3 بانيل بعدا. هذا غنحط فيه لي بوطون، وان تروازيام بانيل خاص لا بغيت نقلب على ان ايتيديون مزيان. بس نبدل لي كولور ديالهم. دونك هذا نديرو احمر، هذا نديرو اخضر مثلا. انا راه كنشير فهادشي ديال الكولور اللي عنده داكشي ديال التناسق يبدل، انا راه كنشير. هذا نديرو صفر. دابا غنهز دي لابيل هنا باش نكتب لو نون لو برينون لاج. نجي لابيل نديت وندير نون دو بوين، نكوبيا كونترول سي كونترول في، نهز هادي edit text prénom le point, copier âge, on sélectionne les 3 وندير اللون ديالهم بيض نشوف واش غيبان افضل. دونك foreground، ها هي foreground هي لا كولور ديال
ديال الكتابه ديال الخط. غنسيليكسيوني ابيض. اوكي ما كيبانش مزيان، دونك غنسيليكسيونيه ونجي هنايا ندير 14 ونديرو بول الكرا، ندير اوكي كومين. نعطي شويه دابا، نهز هذا نجيبو هنا، نهز هذا نكهزو شويه هنا، ودابا نهز لي زون دو تكست. نجي لا باليت زون دو تكست، تكست فيلد هي هذا بروميير، ونكبرها ادي تكست، نخويها نكوبيها كونترول سي كونترول في، نهز هادي نحطها تحت هنا، كونترول في نهز هادي نحطها تحت هنايا، ونبدلهم لو نون ديالهم. دونك هادي change variable name ونسميها txt لو نون، هادي txt prénom، هادي txt âge. طيب دابا لي بوطون نجيبهم من هنا، دونك بوطون هنا كوم سا، نسميه ajouter، copier CTRL V هنا edit texte modifier CTRL V edit texte supprimer. On sélectionne les trois، ونجي هنايا fond ها هو، ونزيد الخط ندير مثلا 18 ونبدلهم لا كولور ديالهم. دونك غنجي الباك جراوند ونختار مثلا هاد الزرق هذا مزيان، خلي حتى الاخر غنشوف هادشي واش كيبان مزيان ولا لا. دونك ونبدل دابا لي نون ديال لي بوطون. ف change variable name btn ajouter btn modifier et btn supprimer. طيب نجي دابا هنايا غنحتاج ان لابيل، دونك كوبي هذا كونترول سي كونترول في، نهز هذا نجيبو هنا وما كيبانش، ف فور جراوند ونرجعو بحال هاسيدي ها هو دابا ولا كيبان. ونبدل لو تكست اللي كاين فيه chercher un élève ou une zone de texte، نهز un text field ونحطو هنا نكبرو edit text نخويه ونزيد ان بوطون، دونك بطن نجيبو هنا edit text ندير valider، نجي الفون ندير 18 اوكي، نديرو كاع اوكي، ونبدل لو نون ديالو change variable name btn valider، ولا ندير btn chercher. غيبقى لي دابا نزيد لو طابلو لتحت، فغنهز اون طابل ونحطها هنايا. فكتلاحظوا هنايا مزيان نتكلموا على هذا النافيغاتور، الا ما كانش عندك كاع هنا ودرتي كونترول سيت كتلاحظوا هو كيجي وكيبين لك لا ستركتور ديال البروجي ديال كاملين، جميع هاد لي كومبوزون اللي زدتيهم في البروجي ديالك هما كيبانوا هنا. فلاحظوا هاد جي سكرول بان هو الطابلو ديالي، لاحظوا فين داو هي الفوق هنا، انا باغي يتخشى وسط الفريم ديالي وبالضبط وسط هاد البانيل، هذا البانيل الاول اللي هو البانيل الزرق، فغنهزو ونحطو وسط البانيل الزرق. شفتوها هنايا، فها هو الطابلو ديالي بان ليا دابا هنايا. فغنتحكم فيه ونكبر شويه ونكبر حتى من هنا، وغنجي دابا لي بروبريتي ديالو وغنبدل شي امور هنايا. نقلب على موديل، شوف موديل، طيب الموديل ونجي هنايا، واول حاجه هاد روز غنرجعهم 0 ولي كولوم بغيتهم 4، وهنا لي تيتر الا بغيتي تبدل فيهم. اذا هذا قلنا غندير انسكريبسيون بيان نيميرو دانسكريبسيون، ندير ان انسكريبسيون. هنايا غندير لو نون هنايا لو برينون، هنايا اج.
ندوز اوكي. هما لي شونجمون كتلاحظوا هما طريان، نيميرو دانسكريبسيون، لو نون، لو برينون، لاج. ونكتفيو بهذا القدر هذا بلا ما نزيدو قوة الزواق. غرضنا هو البروغراماسيون، غير باقي حاجة وحدة انني نبدل لو نون ديال الطابل. فغنجي change variable name ونسميه طابلو étudiant. ونخدمو البروغرام ديالنا باش نشوفو الشكل. ايوا وغنزيد هنا بعض الامور، غندير ان تيتر هنايا وغنحط هادي في الوسط. شتي فاش كان كنجبدها كتخسر ليا الامور، لاحظتوها؟ فما غنسمحش ليه يكبرها هكا ويجيبها ليا في الميليو. فغنجي لوسط الكود وغنجي هنايا. لاحظوا هاد بيبليك ستاتيك فويد مين كاينه اون ميثود سميتها ران، وهنا فين مكري ليا ان اوبجي من لا فينيتر ديالي ودايرها سيت فيزيبل باش تبان ليا. اذا اش غندير هنا؟ غنجي بعدا ما غنخليش هاد لوبجي كيتكري بهاد لا فاصون، غنسميه فينيتر. فغنجي ندير هنا فينيتر نسميها اف ايتيكالا نيو فينيتر ونهز هادي. انا كريت دابا ان اوبجي. الا درتي كوم سا حتى هكا كريتي ان اوبجي، ولكن دابا كرينا ان اوبجي وسميناه اف باش نخدمو به من بعد. فغنجي ندير اف سيت فيزيبل تو يعني بغيتها تبان ليا، وقبل منا غندير اف بوين سيت تايتل باش ندير عنوان ديال لا فينيتر ديالي. فغنسميها جيستيون ديتوديون. نجي تحت منا وندير اف سيت ريسايزابل يعني واش يمكن لك تغو ديمونسيوني تبدل الديمونسيون ديالها. فغندير لي هنا فولس، لا ما بغيناش اسيدي تبدل لي ديمونسيون ديالها، وغنجيبها او ميليو. فغندير اف بوين سيت لوكيشن ريلاتيف تو وندير ليه هنا نول. يعني انا كنقول ليه لا بوزيسيون ما تكون ريلاتيف لتا واحد، يعني غتحط او ميليو. اذا الا خدمت دابا البروغرام ديالي هما لي شونجمون اللي درتهم هما طبقوا. حتى هاد لو تيتر، ودابا الا جيت هنايا شوف ما كاينش داك السهم اللي كيسمح ليا نغير لي ديمونسيون ديال لا فينيتر ديالي، وراها جات ليا او ميليو. اذا لي شونجمون اللي درتهم راهم طبقوا. وهكا نكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غنبداو فيه البوطون اجوتي. السلام عليكم ورحمه الله.